ما هي الأعشاب التي تعالج السعال؟ إن كنت تعلم ضع إعجاب للفيديو. هو الزعتر. ما هي الأعشاب التي تعالج الإمساك؟ إن كنت تعلم ضع إعجاب للفيديو. عرق السوس. ما هي الأعشاب التي تعالج آلام الأسنان؟ إن كنت تعلم ضع إعجاب للفيديو. القرنفل. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة لتفيد نفسك.